يعتبر السعال من الأعراض التي يصاب بها الإنسان نتيجة إصابته بأمراض مثل الإنفلونزا، وقد تستمر الأعراض لأيام، وخلال هذه الفترة يتسبب السعال في إزعاج الإنسان خلال قيامه بمهام عمله اليومي. ويوضح موقع الأمريكي ريد عدة طرق للعلاج من السعال يسهل تطبيقها بالمنزل، وهي علاج السعال بالكتان والليمون. تعتمد الطريقة على غليان الكتان في الماء حتى يصل للسمك الذي يستطيع أن يخفف من الحلق والشعب الهوائية، وإضافة العسل والليمون بمثابة المضادات الحيوية. ولعمل المشروب بالمنزل يجب غليان الكتان بكمية ملعقتين إلى 3 ملاعق كبيرة في 1 كوب من الماء حتى يصبح سميكا، ثم يضاف 3 ملاعق كبيرة على المشروب من العسل وعصير الليمون، وتناول ملعقة كبيرة حسب الحاجة لعلاج السعال. علاج السعال بالفلفل الأسود. يعمل الفلفل الأسود على تحفيز الدورة الدموية وتدفق المخاط، ويعتبر مضادا حيويا خفيفا. ولصنع الطريقة بالمنزل وضع ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود المطحون وملعقتين كبيرتين من العسل في كوب، ويملأ بالماء المغلي ويغطى لمدة 15 دقيقة، ويشرب منها حسب الحاجة. هذا العلاج يعمل بشكل أفضل على السعال الذي ينتج المخاط. علاج السعال بمص الليمون. هذا العلاج يعتبر ضارا للذين يعانون من ضعف بالقلب، ولكنه يعتبر من أكثر طرق العلاجات المنزلية انتشارا. تعتمد هذه الطريقة على امتصاص ربع الليمون الطازج ورشة من الفلفل الأسود والملح، وتمتص على ذلك من أجل الإغاثة السريعة. علاج السعال بالحليب. تعتمد هذه الطريقة على شرب كوب من الحليب الساخن محلى بالعسل، وتعتبر هذه الطريقة العلاج الأكثر انتشارا. علاج السعال باللوز. تعتمد هذه الطريقة على إضافة ملاعق صغيرة من اللوز الطري مع كوب من عصير البرتقال وتناوله عند الحاجة. هذه الطريقة مفيدة جدا لتخفيف مشاكل الشعب الهوائية. شكرا للمشاهدة، لا تنسى عمل لايك واشتراك بالقناة.